يا حمو خلاص، حمو فوندام. ورا كوكو ما جاش les سيد قال لك direct حمو فوندام، خلاص داروا لك اسم حمو. كوكو les amis. حمو الفوندام. كوكو les amis. les amis. هيا يتعشاو يا كوكو. مليح. مليح. ذاك صامت الشاب هذا فاز عليها. كوكو les amis طوم الطرشي وريلهم الفلفل حلو. هذه حبه فلفل فيها 700 غرام الله يبارك. 750. السكرة. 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 حاجة عندنا في الجزائر، حنا خاوتنا عندنا كلش، عندنا حاجة تخص الجزائر خاوتنا، حنا اللي معوجين برك. كاع قالوا لك حمو فوندام، سبحان الله. هادو فوندام. ما فهمناش يشبه فوندام ولا هذا. هذا شو خلاص هذا. هذا فوندام ياكل طوم بالطعام. شو واحد 10 قال لك كاع حمو فوندام، حمو فوندام. شافوني نقطع الطوب ولا ما خلعوش. هات الحجاب حمو. يلا حمو. قطع قطع. الله يبارك، كمل. هم يشوفوا فيك، هم يشوفوا فيك، هم يشوفوا فيك 237 واحد. هاي تحياتنا خاوتنا، صباح الخير عليكم. اليوم رانا مع الطونه عند عمي محمينو كالعادة. 11 في بوهران. والو. يلا وصلنا سلام عمي موح من جبل بالعباس، عم يسلموا عليك من جبل بالعباس. جبل بالعباس لك خاوتنا. وليد عيشه ما يحملش هكذا قال لك. وليد عيشه ما يحملش هكذا. عنده الحساسية. وي سايدو. جول. ها شوف دوك كي نكملوا نعيطوا له في la caméra. يا رشيد شوف الدابطون كما في تونس نكملوا كاع حنا يجي عندكم تونس. الزول في اللون خويا بلال. الزول. خاوتنا صحاب القبائل كاع القبائل من الجاية كاع واش كاين في القبائل حتى الوهران واش كاين في القبائل كاع. ربي يقدرك خويا سعد. تحية. واحد قال لك عمي موح دباح وحمو فوندام، ربي يحفظكم. يا ودي شوف الفوندام. ها شوف واش مكسب فوندام كلا الضوء بالطعام. هذا فوندام. يا ويلو كي معروف. ليك واش قال لك واحد؟ اسمع عادي هذه واعرة. رضوان بن قال لك يا مينو احكي مع روكي راه يبيع لنا سردين غالي. لا والله هذاك ربي على قصر وما خلاش يطوع. ما يزيدش يدور في الفوق. ما يزيدش. روكي يدير لكم ال live كاع يا هذاك على ما قاعد هكا قصير. سنة على المواقع. ان شاء الله يبقى دائما قصير ما يطولش parce que خداع. كاع فوندام حمو فوندام. les commentaires كاع فوندام. اي هذا فوندام وصاحبو ياكل الطعام. ربي يقدركم امين. بدلوا. جابنا ربي هذه حبه ما كانش عيطنا الطوب. هذه حبه صغيرة. ما كانش. هذه حبه صغيرة. هذه واقيلا ما كانش كاع. والطون واقيلا راحت تونس. والطون راه في الهبطه ما بقالوش يا ربي سمعنا même pas بالك كاع. دابا يجيبوا في عندنا بعد كاع. اللي كلا واللي ما كلاش. السلام عليكم de Marseille بادي ريان. والزبير ما راهش يبان. شو الزبير؟ زبير جارك بغدوري. زبير ما يحبش. زبير رمضان برك يخدم في رمضان. لا في رمضان ما يحبش. واحد قال لك عمي موح خلاص الناعوره ولا مازال؟ شنو الناعوره هذه؟ ديلمي عبد القادر اسمه. ديلمي الله يبارك انا ساكن عندنا هنا في ديلمي. في بوهران. عم يسلموا عليك متاجنو. ما تاجنا هذا تاجنا بلادنا خويا. حمو قال لك انت فوندام تاكل الطون بالطعام. هذا هو فوندام. تاجنا راه مسلمين عليه. تاجنا دورنا هذاك. هو هذاك الاصلي شبيه انا عاودو. السلام عليكم من كندا. خويا شريف الحاجمي تحياتنا. قال لك la famille بالله على سيدي زياد. قال لك سلمنا عليهم وخوتنا كاع اللي يشوفوا فينا 58 ولاية. 60 عام الحرب صافي. خوتنا كاع مسلمين عليكم من بوهرون لكم. هذا حمو وليد البابانيه. واحد قال لك الزول vive محمينو متيزي وزو، راك تسمع؟ واحد قال لك الزول vive محمينو متيزي وزو. والله غير المراة تاعي غير قبايليه، صدقوني بربي. مرتك ماشي مرتك قبايليه، ما تهضرش على قبايل. نحب قبايل انا، خدموا معايا العسكر قبايل انا. رجال قبايل. نهضروا هضره صح انا. خدموا معايا العسكر. vive القبايل surtout تاع تيكزير. كاع القبايل، وين يكونوا قبايل تحية القبايل. تيكزير سيغ كاع القبايل داير. لعب جافي تيكزير. رمضان. تحية ليك عمي موح من الحدود الجزائرية المغربية، ناس قسنطينة. ناس قسنطينة منو deuxième خلوه. هذا هو الفيلي خاوتنا، ولد عيشة الغليظة والراح. ها ولي هنا في القهوة. يا وين عيشوا؟ اروح شوف شوف. والله عم يحوسوا عليك. هيا coucou les amis. تحياتنا ناس داريا. السردين زموري 50,000. سوا السردين. قال لك في زموري و50,000. احنا 45 هذا هكذا. تحياتنا الناس تيزي وبجايه خويا. ايه تحياتنا لهم اللي بجاية. احنا ما عندناش تعددية، احنا نقولوا لا اله الا الله محمد رسول الله الله. يسلموا عليك بسكره. ما عندناش بسكره، الله يسلمكم كاع. كي خلاص طون واش دوروها عمي موح؟ دوروها يا ربي، دوروها الدلاع ولا كباش. توتيرا ما تكسرش راسك. قلت لك انا تير مار ار خلاص الطون دوروها كباش. سردين عيد، سردين عيد، سردين شوية صغير 650. مول الكاسكيطه les hommes زاكي وعليك بينا الزاوي. السلام عليكم يا الصهيب يا les hommes. رشيد بن محمد ربي يحفظك. هذا واحد الحال عمو. صح عمو علاه ماشي les hommes؟ تقولوا له فوندام ما تقولوش les hommes. لا les hommes بلاد هذا. صح كي قالوا لك فوندام حب يقول les hommes حمو. les hommes. السلام عليكم بوزغايه خويا، تصلك مني تحيات حارة. بوزغايه بوزغايه انا كاع هنا نوقفكم شهر. ناس تبسه ثاني يسلموا عليك. ناس تبسه، خراطه، كلبه، سقراء، خطاطبه، ام البواقي. قول معايا حمو زيد قول. عين البيضاء. بلادنا شابه وكبيره خاوتنا، ماشي عندنا غير ماشي عندنا فيها. زكي قال لك سليم اللاويس خلي له كيلو. ان شاء الله تلحق سليم. والله غير commandé. انا قلت له سليم روح دوكا سليم اذا قدرت، ولا ما قدرتش نخلوها لك. موح روح نذبح لك خروف تيارت. كيف شحال؟ ناس الغاية مسلم عليك. انا ماشي صهيب، انا خو صهيب رشيد بن المرحوم محمد. ما عقلتك عارف. ناس الغاية يسلم عليك. غيلاس ادي جي. شحال دار ليهم طون؟ شحال زاكي؟ 120 مليون. راح نكملوها بس معانا. ماشي باش انا نبيعوا ولا غانا نبيعوا ونقصروا برك باش. هم يسلموا عليك سيدي يحيى شار. سيدي يحيى بلادنا الحقدو الحقدو الدوار تاعنا. انا جدي تعرفوا بيصعبوا مليح، راهم تحت تاع مقاس الشهداء قتلوا الحركة بالمطرق باش تعرفوا مليح جدادو فينا قتلوا هذا شاف هذا السبيل خلاص. ايه قتلوا الحركة بالمطرق جدي الله يرحمه، وراه مكتوب فما عندكم في القرية تاع بوزغايه تحت مقامات الشهداء تسيبوا فما قيروز محمد. قتلوه بالمطرق ماشي بالرصاص، قتلوه الحركة ماشي فرنسا بالمطرق. صافي يقول لك انا ماشي واش غادي نقول لهم، انا جدي مات الله يرحمه راه عند ربه، ماشي قتلوه بالرصاصه باه تموت بالرصاصه طاع مات، قتلوه بالمطرق. الحركة تاع اللي كانوا في الجزائر يعذبوا الحركة، انا نقول لكم قتلوه بالمطرق. parce que كاين الناس هنا في بوارون هربوا كاع جاو هنا قتلوا جدي بالمطرق ماشي بالرصاص، باش نقول لكم حاجة باش ما تجدينا. فما في بوزغايه ميت في المقامات تاع الشهداء تاعكم تاع فما في بوزغايه سيبو قيروز محمد وليد محمد مكتوب فما البراكه تاعو. صافي كان قتلوا بالرصاصه معليش، قتلوا بالمطرق صافي الموت تاع المطرق وتاع العراق. يسلموا عليك partout عند في الاضراريه الجلفه ولا حبناش ولا غير نحب كاع الناس. احمد السطايفي تحياتنا. بشار كاع. عمي موح انت اصلك بوزغايه سنوي من البلح ما فهمناكش. لا انا اصلي شوف اصل ما شوف ما من بيوتي ناس الحضر، بابا من بوزغايه وانا زايد في بوهارون وناكل مقارون وشلاضه. جا coucou les amis. ها يا موح هكذا خاوتنا. او صبار عليك. هاو خدم عربي دروك يا وجه. هاو وليد عيشه هاو. هاو بوليس اليوم. هاو شرطي مخبي دروك. ارجع شرطي مخبي. Bonjour mes amis. Coucou les amis. Bonjour. اهليك يا جماعة. هاو حوس وليد عيشه هاو. هاو وليد خالتي عيشه la taille. وليد خالتي عيشه الغليظ. هاو يعرفوها ابوك. خلاص عرفوك coucou les amis. هما ديمونتاو صحابنا احبابنا هما ديمونتاو خالتي عيشه هنا. ناس فوكا 101 ياس بوشبا خويا 101 حبه الثانية مو هذه. كاش. تحياتنا من ورقله ناس العطاف. شلغوم العيد رضوان لورو. شلغوم العيد خاوتنا لولو نوار. تحياتنا ناس المليله ناس الاستقرار خاوتنا. احمد السطايفي كاع انتوما خاوتي بالله صافي. حالة الطقس اليوم راهي 31 درجة، والبحر راه شباب بزاف. البحر راه شباب بزاف والحال راه beau temps، كلش راه مليح اليوم. البحر راه علامة اليوم. عندنا هنا une plage البحر هنا بكراشات، اسمها كراشات. عاودنا. ومن بعد نديروا لهم live. لا شوف كاين plage اسمها كراشات. ومن بعد جات 10 نوريكم كراشات كيش عامله. كراشات هذه؟ لا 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 لا، هذه نحلها. هذه كراشات، هذه une plage مليار هكذا خاودنا. باش ما نخطوش مع الناس. اللي يجي هنا، اللي يجي la plage كراشات هذه يريح وحده ولا مع مرته، ويجيب مرته يحطها في الماء ويروح، ولا هضروا معاها ناس. رجعنا حنا في قاعدين باطار، بصح ما تخسرش انت باش تجي عندك في la plage. شوف كاين الماء يزيد من الجبل، ما تجيش مع كاع سعيدة، ما تجيش كاع سعيدة معاك. الماء يجي من الجبل، ربي دارنا في plage شابه، هاي فيها الصابله دوك هي مليحة. هاي تعمرت رملة. هاي تعمرت رملة شوف. ولات ماشي غرقه. الماء يجيك من الجبل، انا السورس ربي حرق عندنا. الماء دوك البرد بارد، في الشتاء يكون سخون، ماء حر راكم تعرفوا. عنده سردين نجيبوه هنا كاز. جيبوا هادو خاوتنا. صافي شحال سردين شحال؟ 30000. 30000. plage هنا في بوهارون وين يكونوا الفاميليا، ماذا بيا يكونوا الفاميليا حنا نعسوهم حنا. لما هي الراجل هذاك شنو؟ هذا هو جناح تاعو. هذا بيزوج. صافي هكذا. ما تحقوش الناس باش يلعبوها هكذا يقول لك هذه خطيبتي وهذه، ما تحقوش هذوك. واحد قال لك عمي موح صحاب parking قام يقاطعوا في الطريق السعيديه. كاين هذوك الحرام كاع، هذوك الحرام كاع. صح كي تجي ال parking سعيديه شنو لو فهمت محمينو ونعيط لهم يعطيك ما يدوش عليك دراهم هكذا، يعطيك تشدك تشيك عليك تاع ال parking. لو فهمت محمينو دوك نجيب لكم بار وانت ما يخرج عليك الدراهم، هذه واحدة. وال parking ماشي يقاطعوا هذوك بديك الكربون، ماشي يقاطعوا هذوك يشيلوا كاشيات بيهم الدراهم، هذوك كاع الدراهم. ايوا انا ما يضرب فيهم ما بغاش يحضر. صافي خاوتنا. راهو يدير 120 مليون. 120 مليون هذه حبات اللي جاب ربي ديال الثانية. بالك اليوم la fin تاع الطون. باش عارف بالك اليوم بالك عشي باش عارف. راهم يسلموا عليك سيدي عيسى مسيله. بس سيدي عيسى كاع. هيا هاو السردين. هاي جيبوا السردين جيب. هيا شوفوا كاين شخصيات. دير صح احمد ما تخليش سميسه، ما تخليش. حطها. رشلو رشاله glace. كاين شخصيات. وسردين سردين 30 000 ها poisson jeune. سردين شباب الله يبارك. كذبت علينا ما جبتلناش. هاي 30 000 شعب جميل يمشي ويمين. هذه هي كازي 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 يا احمد. 30 عام كيلو ها هكذا. ما تقولوا حقارين، ما تقولوا غلطنا معاكم. وليد خالتي عيشان بعث له شانغاي وراك. هيا وليد خالتي عيشان يا موح هيا. جابوك الشونكاي فهمتك روان. خويا ربي يجازيك خصني كبده اخوك من البليده. كبده ومن بعد شوية اذا كانت انا نحط لكم كبده. خرجوش كاع، خرجوا شوية. اذا كاين كبده انا نجيب لكم ان شاء الله. لا حنا ناخذوا مع الشعب، حنا للشعب، حنا ولاد الشعب وناخذوا مع الشعب. هذه كبده باطل بلا دراهم. وين تكون كاينه كنا نجيبوها لكم ونخبوها لكم ونعطوها لكم. واحد قال لك حمام كسانه راهم يرحبوا بك، راهي العافية اروح ما تخافش. حمام قلنا حنا قلبناها. حمام كسانه كسانه. فراكسه فراكسه. حنا بتاع البويره هذا. ايوا. اما حنا فرحنا حنا فراكسه ولا كما كسانه. حنا كسانه هذاك هو. ما تاعو مالح ومليح اللحم. حنا ما نهضروا عليه. ما مالح وفيه مليح اللحم. حاربنا فيه زوجنا فيه زوجنا شاب هذاك. خلاص ماشي بدا هكذا. علاش ما تبيعش في الحانوت؟ واحد قال لك علاه ما تفتحش حانوت عمي. احنا فتحوا ان شاء الله، انا ندير درنا الضمور ما يحبوناش هنا في بوارون، حتى في بوارون ما يحبوناش كان بوارون هنا. نفتحوا اير. انا صدقني بربي في بوارون، شوف في بوارون صدقوني بربي يا ما ديت حتى حاجة من البلدية تاع بوارون، ما ديت والو. عندي في عمري 51 سنة ما ديت والو. موح والحمد لله. انا جينا في بوارون فاش طاولنا والله ما دينا بلديه تاع بوارون، هذه بلادي. شوف ما طاولي ارض، ما طاولي التراب، شوف عندنا 52 تقول ما طاولنا، ما طاولناش نهضر معاك والله. جيت وسط التراب، جيت بالتراب. هذه بيت ابو هارون شرينا ديار بدراهم. اللي كان حيلي، اللي كان حيلي وقت وقتها بكري. لا اللي كان حيلي يفهموا الناس كان، لا يفهموا الناس ماشي حيلي. اللي كان عنده ميطاليك دا اراضي يبيعهم، واللي كان حرش ما دا والو. صافي حنا هكذا. انا ما كنت ضرب البروطه ميطاليك بالود. انا لا بيني ما كنت قادر صغير كنا هاملين. صافي بوهارون. افتح علي يا ربي. جيت وسط تراب بنيتو لولادي انا رايح وخليها، انا ما نتحركش ما ندير والو في الدنيا هذه. بصح ما ندير والو بوارو. عم يسلموا عليكم بجاية. لازم بجاية خاوتنا. تيارت. دينا والو تيارت. موح قال لك واحد نجيب لك شونغاي. انا اسمع بزاف. ميرسي. ماشي هكا الرجال يديروا. محمد 64 لاطاي. محمد عايشه ولا محمد يتحموا؟ 64. تسقسم واحد شوية. قالوا وليد عايشه. وليد عايشه ولا محمد حمو؟ خيره. الله يرحمه. شحال تبان؟ سلام الله يخلي لك. جاوبوا خاوتنا. جيبوا له. Drôle parfois drôle. كي تكون الكبده نقولوا لك خويا ماشي مشكل. والله الكبده كي ديروها نحطك بال live هنا. اذا كانت الكبده الجمعة انا نجيبها لك بالجايه ان شاء الله. بجاية والله جبناها لك وجاي بها الجمعة ان شاء الله اذا جيت وكانت كبده خلينا غير numéro نجيبها لك معاك. وين جايبك بجاية؟ ها مشيت واحدة مخصنا فين، واحدة مخصنا فين، مريم مخصنا فين. هاي تجيب. اذا جبتها تجي لي. صدينا خلوها في ال glacière خلوها لك. هكذا خصو حنايا مش الشعب. يموتوا مع الشعب. ويدفنا والشعب ويبكوا علينا الشعب. واحد قال لك OK pas de souci 64 لاطا يجيبها لك. ما هكا قال لك قول لي غير coucou les amis. Coucou les amis هذيك خوالنا احبابنا اصحابنا كاع اللي بالكوارات اللي بالكوارات. اسمعوا اللي راح بالكوارات. هاو اللي حبوا فوطه ما راحش فوطه. هاو اللي حبوا فوطه. ارواح باش تجيكم كاع سوا سوا. ها هم لي فوندا. عرف الازياء. ها خضرة صحابي لا وناس بجاية مرحبا. لي دورسو ولي مورسو. يهضر معاهم فوندا. شو حبس حبس. هضر بعد بيهم في غير. شوف بلادنا شحال شابه. قلت لهم قلت لهم. شو حبه فلفل. واحد قال لك تباني ميغري وليد عيشه. شوف ميغري هذاك ما يرقدش في الليل. هو دائما ماشي. اسمعوا. شوف شوف. اصبر قال لك la couleur، قال لك la couleur، قال لك la couleur تاع شونغاي. La couleur بيضاء ولا bleu هكايا. ولا بيضاء تاع العروسي. بيضاء توسخ لك عمي. لا تاع العراس تاع خرجات منين ذاك. هذا fiançailles هذا خطبه. سوا شونغاي بيض. لا حبسوا غاوت. هذه غير ما تعاودوهاش كاع. خلينا بكم ها شونغاي بيض. فهمت علاه في الغرب السردين غالي بزاف من 50 70 الف. قال لك ما فهمتش ماش كاين ماش كاين. سردين احنا اليوم دار عندنا 700,000. 650. لا والله خاوتنا احنا مع الشعب والله صدقوني بربي. هم يسلموا عليكم غير ليزان. ناس غير ليزان خاوتنا الله يبارك فيكم. اوراق قليل. والله شوفوا ايه. شحال كيلو مور؟ 300. 300. رخيص كيما حنا. تحياتي لك عمي موح. هاي 300. حنا عندنا السردين 30,000 ماشي 50 وماشي 70. قابلك جابوه باطل يبيع 30. شموش صدقوا صدقوا على قبركم. طفل في عمره 6 شهور والله ما نكذب عليك. سي طبيب محمد مدرين. دابا هذا احنا نبيعوا مع الشعب والله غير غالية هذه حبات جاب ربي ليه راسه راح تونس. كاش طوما كاش. رشيد خويا والرشيد معمر بوحديده. رمضان ريري. رمضان ريري. زكي كاماتشو. زكي كاماتشو جمعنا في تونس. جماعة ابو هارون كاع في تونس. يا سيدي الطون. السلام عليكم ابو هارون لكم. هاو دا قصر عندنا قصر عندنا دوك تجيبوا عندكم في تونس نتوما باش تجيبوا ولادكم. على هذوك اليوم حال الكاميرا عندنا. واحد قال لك في شعيبه 50 في سردين. ايه مانيش عارف هذوك راه مافيا. شكون هو؟ صوروا لنا صوروا. هذوك لازم تحاربوهم منا هذوك. هذوك جماعة روكي. هذوك والله مافيا. روكي وباباهم. والزعيم العصابة. روكي زعيم العصابة راه. روكي تاع حمر العين. حمر العين. هذا بيعوا فيه 300. صور الغزلان. ناس الغزلان. برج خريص. واحد قال لك نجيب لكم 3 لي تشونغاي من باري. يا ودي والله غير وجهك 64 عادل de Paris. والله غير والله صدقني بربي خويا والله غير شوف. والله رجوكم خير خويا. والله غير تسووا الخير كما تسووا الخير هاكم الغربة وكاع. والله دابا تسووا الخير. كاين واحد ولد بلادي ولد شباطه. خالد. خالد شباطه. باباه ولد الجامعة ابوه من هنا يعلمكم مليح. باباه الله يرحمه. ولد كان بابا كبر بوسطه. نبيل من ايرلندا. شوف هو اذا جامعة ابو هارون. فؤاد ميلانو تحياتنا خويا العزيز. ما كانش واحد كان الله يرحم الله يرحمك يا شباطه. انا نقول له من ابو هارون نقول له خويا خالد. راني معاك ظالم ولا مظلوم. تحيا الجزائر، تحيا الجزائر. هكذا احنا نموتوا مع الرجالة هكذا. هاي الفريزه، هاي شي حق الملوك. قال لك انا فقير. ها شوفوا، ها شوفوا ايش شرا. قال لك انا فقير بالصفاره حب الملوك. هذاك يجي قارص مو هذاك. خمسينات. عندي هاك. شوف هاي 50 عندي. عندي وحده زاك. سلام نبي من ايرلندا موحوش بحت ابو هارون. تحياتي. coucou حب الملوك تاع الجزائر. راه ندوق عمي موح. coucou les amis. هاو coucou les amis. انا مليح ليك والله. شحلو يا اللي بغى ياكل حب الملوك في شيء. خونا تاع بليده راك جاي تلقى هذا زكي روح عنده. لا عيت لي روح عند زكي. لا انا ما نفهمش. قولي لهم شوية السردين مليح 30 شباب سردين. شو يقول لكم بعد على ما قلتلناش على السردين. واحد قال لك عمي موح شونغاي ما عندي سكارة في وليد عيشه. هذا واحد اخر. هذا نقول له ما كاش سكارة، هو خويا وانا خوه. لا والله غير تلاقى، والله غير تلاقى خاوتنا صدقني بربي. والله هو كيجيبوا له، اسمع والله كيجيبوا له حوايج باش يقدروا يعطيوني ليا، واحد ما يكذبش. هذا هو الصح. كيف وين يجي حوايج يعطيوني ليه؟ حنا خاوه خاوه نخرج هذا العداوة ونحبوكم كاع. اسمع بلال الله يرجوكم خير خاوتنا. بالله غير عنده فايت 5 سنين tricot peau ما شراوهاش. هذا طلع البافي زوج. سنا غير coucou وانت يهبطوا coucou. سنا coucou ما كاش 1200. سنا 1200. حمو ما سمعوش. اسمع ما سمعوش. الصلاة. هادو الطلالبه قلت لك اقسم بالله العظيم غير عندهم 5 سنين ما شراوش الحوايج. صح ولا ما هكا رجع هكذا و 1200 البيت سنة هذه coucou غير نسى coucou. والله جابوني من فرنسا عنده على بالي. والله جابوني. جابها لي هذه واسمو خير الرجال. يسكن قال ايه نسيت وجاب لك شونغاي. حمو راه الغارس وانتم ما تجيبوش حمو. هذا يزعق هذه اللبسه تاع زيد دير النعناع هنايا خلاص. لا بصح شونغاي لا بحرية. عمي موح بعث له كاسكات وتيشيرت صنداله تاع بحرية. هاي هضره موت وغسل. واحد قال لك تحية ولد عيشه ويسقط محميله. اسمع هادي، واحد قال لك تحية ولد عيشه ويسقط محميله. الله يبارك فيك خويا. هكذا شكرا الشكر. bonjour de Beauvais خاصني نستاهل. هكذا صافي. شوف احنا معاكم ظالمين ولا مظلومين، اللي يشوفوا فينا كاع نبداو محطة قدوري زاوية كاع داب الشوط واسماعيل القليعه بازار من العاصمة. تحية طارق. والله صحاب بنوال، صحاب حيدره، صحاب تريولي. سلام ديدي. يشوف فينا كاع نحبوكم وتحبونا. بازيطه بازيطه. اي ما تنساوش يا عمنا تاع شلف. هاو قلت لهم. هاو دلهم ديديكا. ناس تاكنا ناس قانون. ونسابك منين عمي موح؟ جواجنا هذوك جواجنا. عاصمة سيتي مايا خو. ايوا جواجنا ما عندنا. هادو. وصلهم لي روجي. ايه نقول الاصل حنايا. وحنايا هذا بدينا ناس ولاد محمد سيناهم تاع شلف. اسمع ما فيهاش coucou. حمو une surprise. حمو قال لك دا نجيب لك une surprise ان شاء الله. قول والله. اسمع با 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 surprise. ان شاء الله تصلك حضري. بنت خويا مع الخير من بورد منا من بوارود ليك. فنقضي شوية. قولها امنيات. normalement خاله يعرضها تجي تاكل. عمه خويا. عمه. لا الدار دارها هي ما عندوش قلب. انا قلت دار داركم. ها ولاد حاجة عندي انا واحد 7 كيلو راه دايرة في ال congé. والله مانيش عاد عارفين ما كان. والله ما كاين. سلام demande عمي موح. سيكوني حميد منصور بن عيسى. تعرفوا حميد منصور بن عيسى؟ والله ما نعرفوا. هذا كان معنا بزاف جماعة نسيناهم. مصطفى مهدي اجي طوالي عين بنيان الى مدرق. محمد ابراهيمي. الله يبارك فيك خاوتنا ناس. تحية لكم من القاله، يسلم عليكم القاله، مارساي، ستراسبورغ، شوفوا كاع خاوتنا اللي يشوفوا فينا. جندل عند دفله، جندل حراش. حبيبنا هذا قال لك انا حراشي. حراشي جاك خير. les hommes حراشي خاوتنا. رحت الحراش بها في رمضان هكا داروا لي. اه خوتنا حراش. والله غير داروا لي هكا، والله غير صدقوني بربي داروا لي هكذا. شاوني شوف راني في شاوني حب الملوك. قال لكم انا حراشي راني في باري. تحياتي. والله الحمد لله عبد الحراش. عمي محيي بالشكاره تجي عليه، بصح اللي راه لابس tricot Lacoste قول له ضحك شوية. يا ودي ان شاء الله. قال لك ضحك شوية، قال لك عمي محيي بالشكاره تجي عليه، بصح انت اضحك شوية. هذا السلام عليكم. سلام خاوتنا، السلام عليكم. ام بالمصوره c'est bon.